مرحبا بكم في المتحف الوطني الليبي. تفضلي مدام. شكرا. Scappa! بالك ايش تدير هنا؟ مين انت؟ دي ما طلعت لي. واضح انك مش من هنا. رغم مشكلة في المتحف مرحبين بيك. تعال معي، تعال هي. مين انت؟ باتي سماني مبروكة. أنا بنت هذه الأرض، أرض الشعير والبارود. قالوا فينا البداوي أصلهم فعيل. نحن بنات الأرض لا نلين ولا نخون لاهوت. مبروكة الوكواك، احكيني عن قصصكم. أسأل الشيخ. ماذا تفعل هنا أيها الفتى؟ عمر مختار. إن التجول في هذا المكان أمر خطير. هذا الفتى تحت حمايتي، من يعترض فليتقدم. اسمع يا بني، التاريخ هوية، ماض نبني به الحاضر، واعتزاز نفخر به أبدا. حافظ على هويتك التي تحملها، فهي التي ستشيد بها مستقبلا واعدا. لا قوة في أمة تجهل أحداث ماضيها. تعال يا ولدي، أتعلم لماذا ندون تاريخنا
ونحفظ سرديات الزمن ومحطاته. لقد أنزل الله لنا قرآنا عربيا يسرد قصصا لنأخذ منها المواعظ والعبر. يا بني، قد مر بنا الزمان ولم يتبقى منا إلا فكرة. أما زمنك أنت فيقع على عاتقك. سأعود إلى الصفوف الأولى. وداعا يا ولدي. خيرك يا ولدي سارح، مثلا نص ساعة ونسكره. هيا كان بتخش. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. تفضلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عندي بحث في التاريخ على الحضارات القديمة اللي مرت بها ليبيا. ما زال في وقت. شوف، المتحف هذا يتمتع بمجموعة من القاعات المهمة اللي تأرخ لتاريخ ليبيا بالكامل. مثلا عندنا قاعة العصر الحجري، عندنا قاعة للعصر الفينيقي، عندنا قاعة لعصور ما قبل التاريخ، عندنا قاعة للعصر الروماني، عندنا قاعة أخرى لتاريخ الجهاد الليبي، عندنا قاعة أيضا للحضارة الإسلامية. ومن القاعة التمهيدية نجو لقاعة الحجرية، ومنها لقاعة فنون ما قبل التاريخ، أي العصر الحجري الحديث، واللي فيها رسومات حجرية تمثل تاريخ القبائل الليبية القديمة، واللي أشهرهم قبائل الجرمنت اللي ما زالت حضارتهم لليوم في الصحراء الليبية، متمثلة في الأهرام وغيرها. وعندنا مومياء الطفل الليبي اللي عمره 3 سنوات، هذا تم اكتشافه من حوالي 5400 سنة، أي ما يقارب 3446 سنة قبل الميلاد. هذا وجد ملفوف في جلد حيوان مغلف بأعشاب. وعندنا مومياء الطفلة. المومياء هذه اكتشفت في مدينة الجغبوب، عمرها حوالي 1800 سنة. لما اكتشفت المومياء هذه وجد معها خاتم وأقراط في أذنيها، وأيضا سوارة، ووجد هذا العقد اللي فيه زجاج ملون. وهذه قاعة العصر الفينيقي، واللي تضم بعض المكتشفات اللي اكتشفت في المقابر الفينيقية، يعني بعض المقتنيات، بعض المنحوتات الحجرية، وأيضا رموز للآلهة متاع تلك الفترة. وبعد قاعة العصر الفينيقي عندنا قاعة العصر الإغريقي اللي هو العصر اليوناني القديم، فيها مجموعة من الأواني، وفيها تمثال الحسنوات الثلاث اللي كانوا يعتبروا فيهم آلهة في ذلك الوقت، وأيضا فيها تمثال الإله بريسيفوني اللي كانوا يعتبروا فيه إله من آلهة العالم السفلي. وفيها نماذج لبعض النقوش اللي مش موجودة إلا في مدينة شحات الأثرية فقط على مستوى العالم. وهذه قاعة شنو؟ هذه قاعة الحضارة الرومانية اللي تمتاز بالمنحوتات الرخامية وأرضيات الفسيفساء ولوحات الفريسكو. وهذا نموذج لمدينة لبدة الأثرية اللي طبعا أنت عارف أنها في مدينة الخمس. خيرك شو فيه؟ شيء. تفضل. وهذه قاعة التاريخ الطبيعي، نبدوها ببعض الحيوانات اللي تعيش في الجبال، زي جبال أكاكوس، جبال نفوسة، الجبل الأخضر وغيرها من الجبال. وهذا القسم فيه نماذج من بعض الحيوانات المفترسة والحيوانات الأليفة اللي قدرت تعيش في البيئة الليبية. هاي نمشي قسم الطيور الجارحة والطيور الداجنة، الطيور البحرية، الطيور اللي قدرت تعيش وتتأقلم في المناخ الليبي. أعتقد أن الوقت خلاص، المتحف يا ولدي يفتح في موعد ويسكر في موعد، تقدر مرة ثانية تجيب روحه وتلف في كل القاعات اللي ما شفتهاش. تفضل. هذا المتحف الوطني بحل تجديده، أكيد بتزورنا مرة ثانية. أنا أكيد. مرحبتين بك في أي وقت. شكرا.